السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من القديسة بني داعش ويا الباب السادس والعشرين. يوم بعد يوم أسمع حكي يسم البدن، وكل حكاية تكون للثانية أنا أقوى منك وأنا أكسر قلبها أكثر منك. يسمعون إلهم وكلامهم وتجريحهم وطعنهم بظهري، بس ما كانوا يسمعون دموعي وشهقتي وأحلامي وكوابيسي وحرماني من نفسي القديمة وروحي المرحة. صرت ما أثق حتى بأمي. من يجون خواتي يسيرون علينا لحد ما يطلعون ما يبطلون حكي. مرات ينقهرون علي ومرات يقولون خطية. أكو ناس تحب أحد يقول عليها خطية، تحب أحد ينكسر قلبه وخاطره عليها، تحب بعد كلمة خطية يسمعون كلام يفرحهم. عكس أنا، لو واحد قال عني خطية أحسه يشفق علي، ياكل بروحي أكل روحي تحترق إذا أحد انكسر خاطره علي. أنا مو خطية ولا أنا محتاجة شفقة من أحد. أنا كل اللي أحتاجه حضن وكلمة تقويني ومو تخليني أبكي وتنكسر روحي على روحي. أنا بحاجة ظهر، بحاجة شخص أحكيله اللي بيه بدون ما أحس يفهمني خطأ. أحتاج اللي أفضفض له ويفتخر بيه. أحتاج اللي عنده كلمات تشجيع يوقفني على حيلي. أحتاج اللي يلزم إيدي ويقويني ويشيلني من همي. أنا بحاجة إلي ويشفق علي. كنت عايش الظلام، الصريخ والعياط والغلط وصوت الانفجارات وصوت المي وشكل الحائط وصوت البنات المظلومات والضحايا وشهقات الذبح وصوت العظام تتكسر والأكباد تنوكل. شكل الموصل بيوتها، القصف والناس اللي ماتت وراحت جو الإنقاذ. خضار الموصل يتحول إلى رماد. كلمات الله أكبر بكل صلاة تذكرني لبيك يا عراق. بكل علم أضحكوا أذكر صوت الجندي وهو يصيح. رجلي وتعب روحي وحرق ايدي، لكمات قلبي اللي وجعني كلهن بقلبي. شلون انسى؟ اخوي اشترى تليفون التهي بي ونزلت الفيس من كثر ضوجتي واطرخ اضحك. والمنشورات بكل منشور اقرا تعليقات وكلام يهز بدني هز. هذا اللي يقول سلموا نسوانهم للافغاني، وهذا اللي يقول انطوا اعراضهم، وهذا اللي يقول الشيشاني لعب باعراضهم. واكثر واحد كسر قلبي واذاني اليوم ما انساه تعليق لو تظل اخر وحدة من بناتهم ما اتزوجها، لان ولا واحد ولا اثنين لعبوا بيها. بليلتها لميت نفسي وصرت بحجم البيضة وانتفضت رجيف ويبكي وروحي احترقت شطت من قهري. لحد ما قعدت الصبح جسمي من الألم والقهر انملأ تقع حمر كل تقعة. نفس الحرق يحرقني يحرقني جسمي كله ورم. حتى غدا ما تغديت ولا ترقت ولا خليت لقمة بحلقي، بس بفراشي وأون. نزلت جوا تعبانة متكسرة من الوجع واضحك. ايدي تخوف ويخوف شكلها مرعب. جسمي كله انملأ وحسيت الحرارة تطلع بكل نفس أتنفسه. مشيت نزلت جوا شفت أمي بالمطبخ. ضحكت حالتي اخترعت لك هاي شنو. رفعت ملابسي تعبانة أنا تعبانة. ولد جسمي شوي ليش هيجي عزل عزاني. ولد يوم مش ماكله شبيج هيجي ما ماكله شي. بس قعدت شفت وقعدت وضحكت دنقت بتعب وأخذت من مي بيدها غسلت وجهي فزيت ورفعت راسي إلها تعبانة. بيا ولا بيك يما يلا قومي هسه اخوك هنا أنا اخذك المجمع يلا قومي بس بدلي لبسيلك شي اخذك. عرفتها وقمت قعدت عرفت التعب يدق بعظامي. لبست بنطلون وقميص باروني وكان شعري صاير. بويا ولادي مشطت ورفعته بالطور. لبست حذائي ونزلت شفت ماما لابسة وتنتظرني واخوي يطلع بالسيارة. تلقينا تلقينا شذا مرت اخويا ها شنو شبيش غيوم. بدون ما اجاوب شافت جسمي اسم الله بسم الله شجاعك يا عيني. امي هسه نشوف ايش بيها اوف يا يوم ما حتموتني من ضيمي عليها. شذا حبيبتي ريري عندك العافية ابتسمت لها وطلعنا. فتنا قعدنا ناس هواية، هذا اللي يكح وهذا لا في ايده، وهذا اللي جاي بابنه، وهذا اللي وجهه مليان حبوب، وهذا المحترق ويفرح يفرفح يوم. وناس هواي. وأنا من النوع الأكره أروح للطبيب لين أقعد أتخيل الأمراض كلها بيا لو أخاف عن عندي. قعدت بصف ماما والناس تجي وتروح خليت راسي على كتفها. أضوج أضحك بالناس أخاف. صارت عندي خوف من الناس وأخاف أعوف أمي وأرجع أنخطف لو داعش مراقبني ليبهم نفس. وغمضت وأسمع شاب يحكي بصوت خشن برا اي عم هسه وصلنا لا تخاف يمي يا معود. خابرت ضغيم قلت له الأوراق وديهم بيت عمي. هاي هي خلصت وسمعوا يحكي عمي
عينج عليها ما وصيك وانتم هسه تدخلون. حكيت ويا الدكتور، ذبقام خابرت ابويا. اي عمي سالفة جايدة. وعلي عمه بعينك، لا تقول عمي نشبي عمه. فات النسوان ودخلت الغرفة انتوست ريحة عطر، وريحته تجنن قوية. وحدة حاجة يطلعوها بالخمسين أو أكثر، بيضة وحمرا، وجهها طويل، وهي طويلة وعدها وقار وحجة. وجهها نوراني وشامخة إلها هيبة حتى بقعدتها. والثانية بنية شابة تضحك بوجه يوشوش، بوشوش عريض وعندها خدود كلش حلوة، ولابسة عباية إسلامية نوع خليجي وطويلة، ولابسة كعب، وواضح عليهم ناس من أهل خير. سولف تهامس هي والحجية وتضحك، وعلى ضحكتها ابتسمت تلقائيا ضحكت بي. أنا ابتسم، رجعت ابتسمت لي ابتسمت، ودرت وجهي استحيت. قعدنا ننتظر شوية وانطلع الدكتور شافهم وقفت سلمت عليه مهذبة ومرتبة بكلامها. ضحك إلها وقال تعبت تعبت، لا دكتور قدامنا مرضى اثنين، ما يخالف فوتوا، ما يصير ناخذ حق أحد، هذا لا من الشيم ولا من الأخلاق، كلها اثنين ويجي دورنا ونفوت على الدور. الله يستر عليك يلا، أنا تعبت الحجي القوام عليكم واضحك، شكرا لك. رجع دخل الغرفة، فات شاب يطلع عمره بالعشرين، عطوه يمشي قدامه. الدرجة سحبت نفسي ما أريد يطلع من خشمي. لابس الدشداشة وشعره عالي ولحيته مرتبة ومسطرة، شكله نفس الخليج وعينه مكحلة. قعدت أصطشم بيه وبقلبي أدعي الله يكون يجعله أخي في الدين. فتحت حلقي وهو من جماله كسبه ويضحك نظرة سريعة على المرضى، وقلبي بصوت خشن، ها قواهم الله. حج حجة الحجية هاي يوم ضرام، ها ما دخلت وشيل السالفة، ما يسوى الواسطة والواقع الأرغام بويه، ما يقبل لو عرف الصدق يزعل منك، وانت تعرف ما يحب هالسوالف. دخيلك بختك عمه، بس هاي العايزة وتلتم. يهز بالسبحة دنق على الحجية باس راسها وقال خو ما تعبان قليبي. ضحكت له لا يمه، جا أول مرة روحتي انت. كحوة رجع قال رايح اجيب لكم بط طالع ماي خوش عمه، واذا طبيتوا خابريلي انا جو. هم قال عمه. اضحك يلا هسه اجا. عينك عينك عليا لا تتشم صايرة معجون. الحجية ضحكت ما تجوز. راح يمشي رجع قال ها صدق عمي رايح يجي. الحجية بسرعة رفعت راسها ياهو. مو عزيزك حجية، مو عزيزك، عمي أبو ليث عازمكم خوش يمه، وعمك ما خابرته لا والله. رجع دنك باسها ولا تخافين ابن السبع وعافهم وطلع. دخل واحد ثاني لازم ايد زوجته يسحل بيها منتهية من التعب، وجهها مورم، وجهها ناطة من التعب، نومها وهي نامت على المخدة، وهو لازم علاقة مال أدوية يفتحها وقلق. وش هسه اشوف لك واحد يخليك المغذي هسه اجي ظل هنا. راد يطلع، صحت لاخويه ها خويا جيب انا اعرف. فرح الرجال طار من الفرح، انطاها العلاقة هو فكر منها. الله يستر عليك خويا. وقف، ركبت القانونة تلقاها. شبيك حساسية قوية بالدم وحامل، عندك العافية يا رب، بسيطة إن شاء الله. جاب السكرتير الحمالة، خلت المغذي ورجعت بمكانها. صح وبسمنا وقفنا أنا وماما وسلمان. فات ويانا كتب لي علاجات وعلاج مسح وخلطة دهون، وطلعنا طلعتنا ونحن نطلع برا. هو فتح الباب صارت عين بعينه، خطف نغز قلب عيونه مو غريبة. بسرعة طلعنا، وصرت التفت واضحك بالوجوه. قال سلمان واقفة نهين قدام الباب على مود الهوا، بس اجيب السيارة واجي. عرفنا وراح. طبقت السيارة ضلله نوع اللاندنج كروز بيضة عالية، وخطف بصفي. هذا الولد ابو الدشداشة ويخابر ويضحك ويقول والزهرة الحجية هسه ترفرف عليك سيدي، أشر إنه أخويا وإحنا وراه. التفتت بس إيد لازمة جيجارة وطالعة من السيارة، هو واقف قدامه يضحك ويحكي شقد كان حلو شكله. صعد بالسيارة أخوي، مشينا طبق على مرطبات، ها تنزلون. أمي ضحكت بيه يلا نزلي تونسي حيصير المغرب. ما يخالف يلا نزلي. نزلنا اشترينا موطة وأخذنا ويانا للبيت، وأنا بس مدنقة مالي خلق. هو ماما يسولفون، طتني العلاج وأخذت ورجعنا صعدنا. أرجع طبق على المطعم، جاب كباب ومقبلات حطها بصفي. الريحة تخبل. إذا تبدين جوعانة سوي لك لفة، لا ما أشتهي. طلع بينا للبيت، ظلمت الدنيا فتت صليت قبل ورحت للحمام. سبحت على مود آخذ العلاج. بين ما كملت نزلت جوا، أنا واقفة على الدرج أسمع أختي تحكي ويا موت أخوي شذا، وأنت شالك لا تدخلني رجال، لا تخليني أبليك. اللي دا تسويه حرام والله ما يرضى بي. أختك دا تموت يوم بعد يوم، ماكو وحدة تجي تقعد يمها تشوف ايش محتاجة وهي ما مطعنة.
من الناس انطعنت من خواتها وأقرب الناس إلها. شوف حبيبتي أنا دا أحكي صالحة عجل ما تعرفين، دا يحجون هي من حقها تتزوج وتعيش حياتها، يعني ما تشوفينها سلام متسلم. بالله طلعت مسقطة أو فاضحة حتى نسوي لها عملية تبقيع. شفتها بالنت تبجع بنية. والله حيقول سلمان كل شي ترى مهصختوها. إذا نزلت بسبعة على الدرج وأنا ناوي 9 ورحت المطبخ صفنت بيها وشذت خلي الكباب بالصينية. رحت لأختي ريوم ما حسب نفسي غير قضبتها من شعرها وشممتها بالقاع. يا ساقطة يا كلبة، حامل وتمدين ايدك علي. وقفت لزمت شعري. ولك حامل أنا، دفعتها طلعي برا. رجعت لي تريد تضربني، دفعتها دفعة قوية وأنا أرجف وأبكي بدون ما أحكي. وهي استلمتني غلط وفشار يا عايمة يا ساقطة، وهيك منك وهيك يا ملعوب بيك يا داعشية يا مرت الشيشاني ولازمتها شذا وهي تريد تهد علي. وأهلي تموا أبوي وأخوي ماكو أمي ضربتها. راجلي حلقك أشقه بعد مالك جاية بيتي طايحة والله لا أقول أبوك والله إلا يدفنك إرهابية داعشية مرت الشيشاني الساقطة. وأنا أرجف وأبكي قعدت بالقاع أبكي وأنتفض. لزمتني شذا طلعتني دفعتها وصعدت ركض لغرفتي. شمرت روحي بالقاع وكنت أصرخ وأبكي بعلو صوتي وأسمعها تغلط. بعد ما أجيكم وانسعدكم يا بنية وفشلتونا. وبدت أتطلق من وراها وهيك منها ومن الساعة رجعت بيها. آخر شي أمي طردتها ونزلتها صعدت لي غافل الباب. صحت بهم عوفوني. قمت أبكي بفاشل صوت عالي قطعت روحي انتهيت من البكي وأمي تتوسل. أفتح الباب وأنا ما أقبل وشذا قلت لها نعوفها. قالت لها نعوفها وحدها وصدق عافوني ونزلوا. قمت فتحت الباب ورحت الحمام توضيت ورجعت لغرفتي. فرشت السجادة وقعدت أبكي وأدعي الله ياخذ حقي وأتحسب على كل واحد أذاني بدون ما أحكي الله يفهم البيئة. قمت ورحت ذهبت باللحاف ونمت وأنا ياز يازال قعدت نص الليل ببطني متملخة ما ماكلة شي من الصبح. وصار ثاني يوم متت من الجوع نزلت جوا شفت ضميلي كباب وصمون ومقبلات. قعدت وأنا أحس عندي طاقة ذبيتها كلها بالأكل. نسفت الصينية نزفت بيها 7 شياشة كباب مساحتها مسح. صعدت لغرفتي شفت باب السطح وعجبني أصعد. فتحت الباب وصعدت الجو يجنن ببرودة. بقيت أضحك بالنجوم وتليفوني بيدي قلبي صارت بي نغزات. تذكرت الأغنية اللي غناها بحيث أذكر بيها بس حبيبي وصدفة جمعنا. بدت الموسيقى مالتها وغمضت. هسه شنو والجو حلو نضوي الشمع. وتخيلوا وصل المقطع حبيبي وأنا وياه أنسى الحزن وأنسى من الله أنا أتمناه. حبيبي هو حبيبي لو راح بعيد ما حسان بطعم العيد بالدنيا غيره غالي. أضحك وشعري يطيب وأسمع بأعلى صوت بالأغنية وسماعاته بإذني وأنا أضحك للشارع وأتخيل ويفوت منه. بس رمح آخر شي أعرف عنه استشهد. هو وحرب وهاجر مفقودا نغدوني بس عافوني راح. وتخلص الأغنية وأرجع أعيدها. تخلص وأرجع أعيد ودموعي تجري ويا كل مقطع وأنا أتذكر صوتهم وضحكاتهم وشقاهم وياي. صرت عايشة على ذكراهم. تعبت شهور. مرة تعب روحي تاكل على بطني تاكل على البطيء. وقعت وحدة من السماعات وأنا أسمع صوت الأذان. طفيت الأغنية استغفرت وفتت للبيت سديت الباب ورحت توضيت وصليت. وأنا على السجارة لزمت القلادة وبكيت. دنقت سجدت وقمت أبكي ارتاحيت. رجعت نمت بفراشي وأنا أبحث شلون أستعيد قوتي. دخلت جروب بنات على الفيس وكانوا ينشرون قصص باللهجة العراقية. صرت أقرأ وياهم واندمج. صار وقتي كله للقراءة. تغيرت نفسيتي كنت ألتهي وانسى نفسي. حتى وانا اكل اقرا واسهب عليهم واكل وانام. وشفت حتى وزني بدا يزيد وعجبني. صرت اكل اكثر وقضيت اكل ونوم. وماما استلمت شعري عناية وزيوت. اشتري من العطار يوميا تستلمني احد من ما شعري صار زبد ويطول شوي شوي. فد يوم قرأت قصة بنية عانت وتأذت هي وزوجها. اتطلقت ومنو ورجعت للدراسة وصارت محتاج أحد. وهي صارت معيلة لنفسها وتشتغل وتدرس. ومن يومها قررت أرجع للدراسة وقبلها أتعلم خياطة. صرت أطلع باليوتيوب ماما تساعدني وجيراننا خياطة. صرت أروح لها العصريات أقضي يمها وبالليل أرجع أطبق. صرت أتفنن بملابس الأطفال. وأما أختي بعد ما أجت وظلت زعلانة كمينا لها لطبها طوب وفوق كل اللي سوته سقط طفلها وذبت اللوم علي. وزوجها بيومها تعارك ويا أهلي وأهلي رزلوه وأنا ما اهتميت. يحتفقون بنتائج أفعالهم هي وزوجها بكيفهم. يكفيني أهلي واقفين وياي وما انقهرت ولا تأذيت عليها من ضيق باب الناس.
دقوا بابه والله ما يظلم أحد، كل واحد يتحمل نتائج أفعاله. تعلمت الخياطة، تعلمت طبخات وأكلات يوم تطلع زينة وعشوة تحترق، وأمي ما مخليتني على براحتي. بديت أستعيد نفسيتي وأوقف على حيلي، أخيط وأطبخ معجنات وأصورهم وأنشرهم على الفيس. ضفت بنات هواي يكتبوا لي شنو هالطريقة، أكتبها وكفيت وصار لي واهس، خصوصا الكيكة قد ما طيبة، حتى علمت جيراننا عليها، وكل ما أروح يمها آخذ وياي. التهيت وحاولت أتناسى، أهلك نفسي بالتعب والشغل حتى بالليل أنام، كوابيس ما خلصت منهم بس أهون نفسي. أهلي ما يخلون أخبار ذاك الوقت، لأن حتى هم خافون هواي شهداء راحت، خصوصا لما كنت أطلع أضحك الصور هواي وانقهر يحترق قلبي. لغوا التلفزيون تقريبا، صار بس للجهال. فد يوم قاعدة وابن أخوي يلعب بالتلفزيون، صارت على قناة إخبارية وأنا قاعدة ألعب بالتليفون، رفعت راسي عليه وأنا أبتسم، بهت وجهي وأنا أشوفه واحد من الناس اللي مستحيل يطلعون من راسي، أغدر البشر، سفاح ذباح مجرم قاتل، يوسف لابس أصفر وإيده مكلبشة ووجهه متعوب وعيونه كلها شا، قصته عبقانة وهو يقول آي نعم. عمره 13 وقفت على رجلي على صوتي وروحي ترجف بقوة. انصرعت، هو يقول له حامل منك؟ ما عندي علم. كم شخص اعتدى عليها؟ 4. وأحمد الملقب أبو المصعب انقتل سيدي، انقتل بجرف الصخر، اعتدى على طفلة قدام زوجته. نعم سيدي. كم ضحية؟ 7. شنو مهنتك أو وظيفتك؟ تبليغ وإعلام وذبح. ذبح بحكيها، يبي يحكيها بسهولة. ذبح. قاعد بالقاع، قعدت بالقاع وصوته يرن بإذني، مر شريط الذكريات كله، هو يحكي ويحكي، صرخت ملخت روحي، ضربت راسي بالقاع، كافي كافي لزمت شعري، وقمت أضرب نفسي بقد ما عندي قوة، وألطم وأصرخ بأعلى صوتي، كافي دمرتونا، كافي كافي. التموا علي بدون يهدوني، ماكو فقدت. قمت أمشي وأملخ بروحي، انتهيت أعيط، أمي وأخوي لازميني بقوتهم وأنا أدفع بيهم وأعيط. أخذتوا كل شي من عندنا، ماما أخذوا كل شي مني، كل شي كل شي ماما. عافت إيدي وضحك بي وجهه، بهت ضحكت بيها بدموعي وقلت ماما كل شي هذا ماما. عاف ايدي سلمان وركض يصيح الابن ويجيب مي، لزمتني ماما وقوي تمشي بي وذبتني غرفتها وغفلت الباب.